يابا شي اكيد ابو تاكل من تحدث كرار كبير على البصرة بشخصيته وعلى صيته. يا بعد عمري، اجى هذا يبصم علي، انا قبل صعدت لهنا 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. هنا انا صرخت ب1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 مايكات اجاني مايك، صرخت ب4 مايكات اجاني مايك، صرخت بمايك اجاني مايكين. 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 7 7 مايكات اجاني بواحد. انا قدتين بعد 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 مستمرين مستمرين. هم صرخت 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 مايكات اجى عندك على اساس، كم بصمة؟ بصمة 1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10 10 مايكات وكسر مايك وكسر مايك. هذا الحدث بالحدث. هذا عبود صاحب شو سحوله سألوكم حسابه. ما بعد شنو قال قلبه، شوفوه هذا خاف ينكر حسابه، اسمعوا صوته. كسر مايك يا قلبي طفر هذا ابن ام العورين، كفيلك العباس اللي يشوفك يقمز ماكو ربك حقي. وصلك بنيوزم كس امك وشرق ابن ام العورة، افرك بنيون على كس امك ببنكن، او ضربك بنيون اقول لك انا على ابوك لا ابو الفلك ابن ام العورة، زم كس امك واحرقن. اوصلك بنيون اقول لك ان على ابوك لا ابو الجم.